بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو غنكملو على الفيديو الأولاني اللي درنا ديال مجموعة التعريف الجزء الأول. كنا درنا في الفيديو اللي سابق تكلمنا على A sur B. هذا الحالة كانت الحالة الأولى. تكلمنا على غاسين دو A كانت الحالة الثانية. تكلمنا على A sur غاسين دو B. إذا هذه الحالة الثالثة. بقاو لينا دو كا اللي هما غاسين دو A sur B وبقات لينا الحالة ديال غاسين دو A sur غاسين دو B. إذا غنشوفو إن شاء الله بإذن الله بحوله الحالة الرابعة. إذا غاسين دو A sur B في الحالة هذه إذا طلبوا منا مجموعة التعريف خاصنا نقولو أن B est différent de 0 et quoi A sur B doit être positif. هادو هما les conditions باش نلقاو domaine définition de cette fonction. ناخدو exemple. عندنا la fonction f de x égale. Alors la fonction f de x égale racine de x plus 3 sur x plus 2. إلا طلب منا domaine définition, alors اش غنديرو s'il vous plaît هنايا غنقولو que le domaine de définition de f égale x كينتمي l'ensemble R sachant que غنمشيو نتكلمو على المقام. ما المقام خاصو دائما المقام يخالف اش صفر. و شنو خصنا مازال خاصنا x plus 3 sur x plus 2 خاص يكون strictement ou bien pardon خاص يكون positif. Alors je vais déplacer de l'autre côté tous les x toujours différents à moins 2. Et هنا شنو قلنا عليها؟ قلنا l'autre fois بأن في الفيديو السابق بأن المتراجحة هي دراسة الإشارة. إذا هذا حيت كيتكتب sous la forme A sur B يعني خصنا نقولو étudions le signe de quoi? De x plus 3 et x plus 2. حيت هادو ce sont deux fonctions polynômes عندي الحق نقول ليها x plus 3 égale à 0 على l'équation et x plus 2 égale 0. Donc شكون اللي عطانا الحق نقولو أن x plus 3 égale à 0. يعني هاد الباساج هذا من هنا شكون اللي عطانا الحق نقولو أن x تساوي 0 كيما شفنا في الفيديو السابق أن حيت هادي دالة حدودية c'est une fonction polynôme. Donc x égale à moins 3 et x égale moins 2. دونك اشنو غنديرو هنا غنديرو جدول الاشاره. علاش غنديرو جدول الاشاره s'il vous plaît؟ حيت قلنا هذه c'est une inéquation sous la forme a sur b يعني خصني ما نسالي حتى ندير طابلو دو سين. هنا كنحطو لا فاريابل اللي هو x. هنا كنحطو لو نيميراتور. ici كنديرو اش لو dénominateur. ici كنحطو لا fraction. numérateur هو اش هو x plus 3 دونك يتحط numérateur هنايا. هنا غيتحط لو dénominateur x plus 2 للمقام. et من بعد كنحطو لا fraction x plus 3 et x plus 2. هنا اش قلنا كنديرو moins l'infini plus l'infini. علاش درنا moins l'infini plus l'infini؟ حيت هادو سون دو فونكسيون اش بولينوم. هذا كاين شي واحد يقدر يطرح السؤال وا مسيو هادي سي با اون فونكسيون بولينوم حيت انا اكس او دينوميناتور نقول ليه صحيح مي هادي راه ريزولتا ديال هاد لي دو. دونك هذا موان لافيني بلس ان سي بو اكس بلس 3 اكس بلس 2. وشنو هي هادي غناخدو ريزولتا ديال هاد لي دو زيكواسيون. كنحطو لي سوليسيون توجور كنبداو من الصغير لاش الكبير. جي ايسي موان 3 اي جي ايسي موان 2. دونك شكون الصغير ما بين موان 3 et موان 2 سي موان 3 et puis c'est moins 2. كندير واحد دو تري فيرتيكال من le haut vers le bas. Alors x plus 3, la solution de x plus 3 c'est moins 3. يعني كنقول بأن moins 3 c'est une solution de x plus 3. La solution de x plus 2 c'est moins 2 donc نديرو هنا كنديرو 0. Alors faites attention s'il vous plaît toujours les solutions de dénominateur كنقولوا ليهم واحد دو بار. لي سوليسيون دو نيميراتور كنعطيهم اش 0. نقدروا نديروا على شكل remarque. هنا remarque. هاد لا remarque فيما نقول لكم remarque عرفوها انها جد مهمه. alors
هاد remarque كتقول لينا في طابلو دو سين. في طابلو دو سين في ملي يكون عندك A sur B في طابلو دو سين اشنو كنديرو؟ هاد A كنديرو ليه 0، هاد B كنديرو ليه 2 بار. نردو بال اللي يسر عليكم هادي لا remarque سي très importante. toujours A les solutions de A كياخدو 0 et les solutions de B كياخدو 2 بار كيما كتشوفو عندنا هنا. هذا moins 2 solutions de dénominateur درنا ليه 0 et moins 3 solutions de numérateur درنا ليه h pardon moins 2 c'est une solution de x plus 2 donne les 2 barres et moins 3 c'est une solution de x plus 3 donne les h0 et puis quand je fais les deux signes de l'équation 1 et l'équation 2 quand je fais le coefficient de x là elle est positive donc on dirait plus quand je fais معامل x انه موجب كنحطو هنا اذا هنا كنديرو زائد حيت ما كاينش زيرو بيناتهم هنا ملي كنتلاقاو مع الزيرو كنديرو اش ناقص alors هنا عاوتاني كنديرو plus alors ملي جاتنا هاد البلوس c'est la solution de c'est le coefficient de x حيت le coefficient de x comment elle est positif alors هنا plus كيتلاقى مع الزيرو غيولي هنا moins on n'a pas ici le 0 donc c'est toujours moins et puis اش غنديرو ناقص على ناقص c'est زائد plus اش قلنا هادي résultat ديال هاد لي دو donc plus fois moins c'est moins plus fois plus c'est h plus وشنو كنرجعو كنشوفو سكون cherche qu'est-ce qu'on cherche s'il vous plaît ici قلنا في الفيديو اللي سابق قلنا هادي سولي بوزيتيف دونك باش نشوفو فين كاين بوزيتيف هنا كاينه بوزيتيف دوك غناخدو هاد الانترفال وهنا كاينه بوزيتيف غناخدو هاد الانترفال alors c'est quoi le domaine de définition domaine de définition c'est moins l'infini moins 3 union moins 2 plus l'infini donc la question se pose ici واش les bornes غنديروهم يكونوا ouverts ou يكونوا fermés اشنو قلنا في الفيديو اللي سابق قلنا هادي او ايغال اشنو كتقول لينا الا بقيتو عاقلين كتقولنا toutes les bornes sont fermées sauf les solutions de dénominateur ركزوا معايا مزيان في هاد النقطه الله يرضي عليكم هادي كتقول لينا toutes les bornes مالهم sont fermées sauf les solutions de dénominateur حيت كاين بعض التلاميذ هنا كيخطئوا فيما كيشوفوا هنا او تساوي كيمشيو يسدوا هاد الانترفال هذا هاد الهضره هادي راه خاطئه تماما لان هاد او تساوي ما كتقولش لينا 100% راه الانترفال غيكون فيرمي ردوا البال هاد لا رومارك سيل فو بلي الوغ حيت عندنا او ايغال كتقول لينا توت لي بورن سون فيرمي يعني كلشي غيكون مسدود ما عدا الا كان عندنا شي سوليسيون دو دينوميناتور كون فو فوايي بيان سور ايسي اون ا اون سوليسيون دو دينوميناتور عندنا واحد الحل ديال المقام شكون هو الحل هذا هو هاد ناقص 2 ناقص 2 ديال من ديال المقام داكوغ دونك غنمشي نقلبوا على ناقص 2 فين كاين ها هو كنديروا ليه اوفر من غيرو غيكون اش فيرمي هذا اللي كنقولوا toutes les bornes sont fermées sauf les solutions de dénominateur اذا الحاله الرابعه ولله الحمد ثلاث اذا ان شاء الله بقات لينا غير الحاله الخامسه اللي غنحاولوا نشوفوها ان شاء الله دابا اللي هي اشنا هي ملي تكون عندنا racine de a sur racine de b alors الحالة الخامسة c'est racine de A sur racine de B. Donc le domaine de définition هنا اش كنقولوا عندنا deux conditions. كنقولوا ان A est positif, d'accord? Mais B كي غنقولوا B هنا عندنا deux cas. إلا راجعتو ولا شفتو الفيديو اللي سابق كنقولوا ان ملي تكون عندنا la racine في dénominateur soit on va écrire A et et B est différent de 0 يعني إما نقولوا A est positif et B est différent de 0 ou bien غنقولوا هنا A est positif et B strictement positif la plupart des élèves كيشوفوا غير هاد الحالة هادي alors مي راه عندنا هاد الحالة الثانية donc la question se pose ici إمتى كنقولوا différent de 0 هادشي شفناه في الفيديو اللي كان سابق كنقولوا هاد B différent 0 إلا كان عندنا في l'exercice هنايا كاينه la valeur absolue كاينه le tout à la puissance nombre pair الا لقيتي في l'exercice هنا لداخل كاينه la valeur absolue ولا لقيتي لداخل كاينه le tout à la puissance nombre pair ما تقولش لي strictement s'il vous plaît غتقول لي différent de 0 داكوغ اذا باش نجمعوا الفكره هذه شنو قلنا s'il vous plaît عندنا deux possibilités اما غنقولوا A est positif ou bien غنقولوا B est strictement positif ou يعني إما نقول هاد الحالة هادي ولا غنقول هاد الحالة الثانية اللي هي A est positive
A pardon هنا نقولوا A حيت كاينه deux conditions A B différent de 0 d'accord هنا كنقولوا A حيت عندنا deux conditions. Alors إمتى كنقولوا différent s'il vous plaît si on a la valeur absolue لداخل هنايا si on a le tout à la puissance nombre h pair de 1 c'est un nombre pair. ناخذوا exemple في les deux cas d'accord عندنا la fonction f de x égale racine de x plus 2 sur racine de x moins شحال بغيتو هنا نقولوا 4 يلا الله يسامح x moins 4 très bien. alors هاد الحاله هادي راه هي الحاله اش كنشوفوا premièrement واش هنا عندنا la valeur absolue لا واش عندنا لو تو على بيسونس نومبر بير يعني بحال اس 4 اس 6 اس 8 دونك ما عندناش لا فالور ابسولي ما عندناش لو تو على بيسونس نومبر بير هنا دونك حنا غنديرو هاد الحاله هادي دونك دي دو اف ايغال اكس ابارتيان لونسومبل ار ساشون كو هاد الفوقاني هذا اكس بلس 2 كنقولها راه بوزيتيف اي حيت عندنا دو كونديسيون داكوغ اي تحتاني غنقولوا ليه اكس موان 4 ستريكتومون بوزيتيف. علاش قلنا لي ستريكتومون حيت ما عندناش لا فالور ابسولو هنا ما عندناش لو تو على بيسونس نون بير هاد لي بتي ديتاي عافاكم خصكم تشدوهم بار كور داكوغ. الوغ هنا غنديو دو لوتر كوتي غتولي اكس بلو غران كو موان 2 اي اكس بلو غران كو ستريكتومون كو 4. الوغ كيفاش غنحلو هادي غنديرو لانترسيكسيون حيت نديرو واحد لا رومارك عاوتاني هنايا هادي رومارك اي كتعني اش كتعني لانترسيكسيون تقاطع غنديرو الدومين ديال هذا تقاطع الدومين ديال هذا شحال الدومين ديال هذا تيشرحنا في الحصه اللي فاتت هذا كيعطيني اش باردون شرحنا في الحلقه اللي فاتت كيعطيني موان 2 اش بلس لانفيني اي قلنا هي التقاطع وهذا شنو هو 4 اش بلس لانفيني. الوغ نفس البروبليم مثلا انا ضغط ما عرفتش واش غندير هنا اوفر ولا غندير فيرمي غنطرحوا السؤال قلنا في الفيديو السابق les conditions de l'intervalle ouvert شكون هما strictement supérieur strictement inférieur différent et dénominateur. شنو هو هذا dénominateur هو المقام الا كان عندك اكبر قطعا كان عندك اصغر قطعا كان عندك يخالف كان عندك المقام المجال مفتوح هذه الشروط باش يكون المجال مفتوح condition de l'intervalle ouvert. كنطرح السؤال على راسي واش هذه يعني هو الجمع البسط واش في strictement supérieur لا واش فيه strictement inférieur لا واش عنده différent لا واش كاين في الدينوميناتور لا يعني لا يعني غيكون فيرمي. نشوفوا طرحوا السؤال واش عنده strictement supérieur اييه عنده strictement supérieur داك هذا condition de l'intervalle ouvert دونك غيكون اش ouvert. دابا كيبقى كيفاش غنفكوا هذه كنديروا لا droite graduée كنحطوا موان لانفيني اش تل بلس لانفيني كنحطوا الارقام هذا كيبدا من 4 حتى اش بلس لانفيني غيكون بحال هكذا بيان سور وهذا كيبدا منين من موان 2 تل بلس لانفيني موان 2 هنا مثلا موان 2 تل بلس لانفيني اش كنلاحظوا ان هاد الجوج هادو فين تلاقاو ما بين 4 اي بلس لانفيني دونك هذاك هو الدومين دو ديفينيسيون نحطو 4 بلس لانفيني. الوغ هنا كيكون اوفر ولا فيرمي كنطلع نشوف اللي كان اوفر كيبقى اوفر الا كان فيرمي كيبقى فيرمي دونك 4 كان اوفر غنديرو هنا غنديرو اوفر واضح. اذا غنشوفو مثال اخر في هذه الحاله هذه اكزامبل 2 عندنا f de x égale مثلا racine x carré moins 3x sur racine x carré plus 2x. D'accord, plus 2x. Alors, ناخدو domaine définition. Alors, اش غنديرو قلنا s'il vous plaît هنايا قلنا d de f égale x appartient à l'ensemble R. D'accord. Alors, اش غنمشي نديرو هنا بحيث شنو قلنا s'il vous plaît كناخدو هادي مالها كنقولها x carré moins 3x خاص يكون بوزيتيف اي هادي اش غنقولوا ليها s'il vous plaît واش غنقولوا ليها بوزيتيف ستريكتومون ولا غنقولها ديفيرون دو زيرو. كنطرح السؤال واش عندي هنا لو تو كاري ما عنديش واش عندي لا فالور ابسولي ما عنديش دونك الا ما كانوش هاد الجوج هادو كنقولوا
x مربع plus 2x خاص يكون strictement h positive. Alors شنو هي هذه inéquation متراجحة inéquation de deuxième degré يعني هذه خاصها tableau de signes يعني خاص جدول الإشارة. شنو هي هذه inéquation de deuxième degré خاصها tableau de signes. donc هذه خاصها tableau de signes هذه خاصها tableau de signes. غنكتبوا هنا étudions le signe de quoi? De x carré moins 3x et de quoi? X carré plus 2x. واش كيبقى كيتعاود؟ غنشدو هادي نقولها ايكال ا زيرو. عرفتو علاش؟ علاش؟ حيت هادي بولينوم. اي هادي عندي الحق نقولها كتساوي صفر. علاش؟ حيت بولينوم. الو واش نديرو دلتا هنا؟ لا حيت معندناش سي. اللي يلا شاف الفيديو امشي شوف الفيديو السابق راه شرحنا مزيان امتى كنديرو دلتا امتى ما كنديروش دلتا. دونك اش غنديرو في هاد الحاله؟ اون فاكتوريز باغ اكس غنعملو باكس égale à 0 et x facteur x plus 2 égale 0. X égale à 0, on a O, on est O. X moins 3 égale à 0. Et x égale à 0, O, x plus 2 égale 0. Donc x égale à 0, on est toujours équivalent. Équivalent. O, x égale 3. Et là, x égale à 0. ou x égale moins 2. Voilà les solutions. من الأفضل من الأحسن كل واحد نديرو ليه اش طابلو خاص به. طابلو دو سين ديال هذا كنحطو لا فاريابل اللي هو x. l'équation x carré moins 3x. alors moins l'infini plus l'infini حيت fonction polynôme. les solutions sont 0 et 3. D'accord? On a le signe de coefficient de x carré moins plus le signe de A et le signe de opposé de A. Et tableau de هذا s'il vous plaît شنو هو؟ قلنا كنحطوا la variable كنحطوا l'équation x carré plus 2x كنديروا moins l'infini زيد plus l'infini حيت fonction polynôme نسبقوا moins 2 puis h 0 plus moins plus. Alors حنا qu'est-ce qu'on cherche؟ شنو بغينا حنايا؟ بغينا le signe h positif بغينا le signe strictement positif. دونك هذا بغينا بوزيتيف دونك دي اف شحال كيساوي؟ كيساوي دومين ديفينيسيون ديال هادي اللي هي اش موان لانفيني زيرو غيكون فيرمي اونيون 3 بلس لانفيني غيكون فيرمي. علاش يكون فيرمي؟ حيت ما عندناش لي كونديسيون دو لانترفال اوفير. ما عندناش ستريكتومون سوبيريور ما عندناش ستريكتومون انفيريور ما عندناش هنا ديفيرون ما عندناش هنا دينوميناتور. نشوفوا الاخر هذا كله مالو انتر يعني انترسيكسيون. علاش قلنا انترسيكسيون؟ حيت عندنا هنا اي انترسيكسيون هذا. الو شحال دومين ديفينيسيون شنو عندنا هنا؟ عندنا ستريكتومون دونك لي بورد غيكونوا اوفير الانترفال يكون اوفير موان لانفيني موان 2 اوفير اونيون شحال 0 زيد 0 بلس لانفيني. الو هذا يكونوا اش اوفير. علاش اوفير؟ حيت عندنا هنا بلو ستريكتومون سوبيريور. الو كيفاش غنفكوا الدروينه هذه؟ غنديروا لا دغوات غراديي نديرو لا دغوات غراديي داكوغ. غنحاولوا نديرو هنا موان لانفيني هنا نديرو اش بلس لانفيني. الو غنحاولوا نحطوا الارقام من الصغير حتى الكبير. عندنا صفر عندنا 3 عندنا موان 2 عندنا 0. دونك شحال من رقم عندنا؟ 0 ها عندنا 0 عندنا اش عندنا 3 عندنا موان 2 دونك 3 ديال الارقام. غنحطو الصغير. شكون الصغير فهادشي كله؟ هو موان 2. تري بيان. شكون اللي تابعو 0. شكون اللي تابعو اش 3. داكوغ. اذا شنو غنديرو سيل فوبلي هنايا؟ غادي نحاولو نلونو هاد المجال هذا بواحد اللون ونلونو هاد المجال بواحد اللون اخر. راه نبداو نشوفو ناخدو واحد الالوان هما الوان نحاول نلونو كل واحد بوحدو. نبداو هاد المجال نلونو باش بالاحمر صافي. الوغ نبداو بالاحمر بيان سور هادو قلمات. الوغ موان لانفيني تل موان 2 هاهي نلونوه موان لانفيني تل اش قلنا تل حد موان 2. ملي كيبدا عاوتاني من 0 تل بلوس لانفيني من 0 تل بلوس لانفيني. الوغ لونا هذا بهاد اللون. ناخدو شي لون مغاير. ناخدو مثلا هذا شنو هو هذا. ناخدو لون مغاير ناخدو الازرق
ولا شي بهذا. غنلونو اللون هاد المجال هذا بهاد اللون. باش كيبدا هاد المجال هذا من موالفين حتى زيرو، الوغ كيبدا من موالفين حتى زيرو نحاولو نديرو سونس يكون كونتخيغ من موالفين حتى اش زيرو. مي كيبدا عاوتاني من 3 بلس لانفيني، فوالا 3 بلس لانفيني. اش كنلاحظو فين تلاقاو هاد الالوان؟ الوغ نوريكو على هادشي باش يبان لكم مزيان، ان شاء الله يبان شويه مزيان. فين تلاقاو هاد الالوان كما كتلاحظوا، تلاقاو هنا في مازال، وتلاقاو هنا. دونك هذا كله دومين دو ديفينيسيون. شنو هو الدومين ديفينيسيون؟ الدومين ديفينيسيون في هاد الحاله هادي هو موان لانفيني موان 2 اونيون 3 بلس لانفيني. الوغ اش كان هنا؟ واش يكون محلولين مسدودين؟ كنمشي نشوف الفوق هاد موان 2 كيفاش كان مفتوح ولا كان مسدود؟ موان 2 كان مفتوح، دونك غيبقى اش يبقى مفتوح. 3 كيفاش كان؟ نمشي نقلب عليه كان فيرمي، غيبقى توجور فيرمي. اي فوالا notre domaine de définition. والحمد لله تعالى وصلنا لنهاية هذه الحلقة هذه. إلى الحلقة القادمة إن شاء الله غنحاولوا نتكلموا شوية على لي ليميت، إن شاء الله نتكلموا على ليميت. إذا اون بريف شنو شفنا جوسكا مانتنون سيل فو بلي؟ شفنا الحالة الأولى اللي هي اش، نعاودو غير التذكير اون بريف. شفنا الحالة الأولى كان ا سور بي شنو خصو يدار في الحلقة الحلقه اللي فاتت عندنا ا سور بي كنقولوا بي ديفيرون زيرو. شفنا الا كان عندنا غاسين دو ا كنقولوا ان ا خصو يكون بوزيتيف. شفنا الا كان غاسين في المقام اش كنقولوا دينوميتر. عندنا جوج حالات، اما نقولوا اكبر قطع من صفر نقولوا يخالف، في الغالب كتكون عندنا اكبر قطع من صفر. الحاله الرابعه اللي شفنا في هذه الحلقه هذه كانت غاسين دو ا سور بي. شفنا ان ا سور بي خصو يكون بوزيتيف و بي خصو يكون اش مالو ديفيرون دو زيرو. شفنا في الحاله هذه خاص يكون ا بوزيتيف و غاسين دو بي فيها جوج حالات، اما نقولوا ا اي بوزيتيف و بي ديفيرون زيرو، او بيان نقولوا ا اي بوزيتيف اي بي ستريكتومون اش بوزيتيف. اذا الحلقه الماجيه ان شاء الله غتكون في الاقرب وقت ان شاء الله غنبداو نتكلموا على لي ليميت. مي غنتكلموا على ليميت ونعرفوا لي تكنيك وتقنيات كيفاش نحاولوا نحسبوا جميع انواع النهايات. وبحول الله تعالى إلى اللقاء في الحلقة القادمة. الله يوفقكم والله يبارك في هادشي اللي درنا إن شاء الله.